عقدت منظمة الأغذية والزراعة للأمم المتحدة الفاو اليوم الثلاثاء اجتماعا لمناقشة برنامج تعزيز نظم معلومات الأمن الغذائي والإنذار المبكر مع وزارتي الزراعة والثروة السمكية والتخطيط والتعاون الدولي بحضور السيد كامو أنجوهي كبير مستشاري وحدة معلومات الأمن الغذائي لدى الفاو، وأيضا وزير الزراعة والري والثروة السمكية اللواء سالم السقطري، ووزير التخطيط والتعاون الدولي الدكتور واعد باذيب، وعدد من الوكلاء في الوزارة. وخلال الاجتماع ألقى وزير الزراعة والثروة السمكية كلمة حول برنامج الأمن الغذائي الممول من الاتحاد الأوروبي والذي تنفذه منظمة الفاو، مشيرا أن وزارة الزراعة والثروة السمكية وبالتنسيق مع وزارة التخطيط قامت بتبني إصدار قرار تشكيل المجلس الأعلى للأمن الغذائي وسكرتاريته الفنية. وأكد السقطري على أهمية عقد اجتماع الأمن الغذائي والاطلاع بدوره في ظل الأوضاع المتردية التي تمر بها البلد. وأشار الوزير السقطري لأن أكثر من 75% من السكان يعتمدون في معيشتهم على قطاعي الزراعة والأسماك، وأن الوزارة بعد دمجها كبرت حجم المهام المناطة بها وأصبحت أكثر ارتباطا بالسكان.